أنا من بغداد. وياك. من وين؟ من بغداد. على راسي انت وبغداد. انت من وين؟ انا من السليمانية. يا اهلا وسهلا بك. حياك الله، شو اسمك؟ بس ليش ضام نفسك؟ والله ما ضام نفسي، ولا ضام نفسي. اصلا ضام نفسك ولا هاي السوالف؟ اضحك، انت مواليد؟ انت شو اسمك؟ انا اسمي نغم. الله اسمك يخبل يجنن. الله عليك. طبعا شلون صرت؟ انا قلت هسه خليني افتح والله البرنامج، فتحت هسه البرنامج طلعت انت قبل. يعني شلون الصدفة سبحان الله، اول ما فتحت البرنامج جيتك اني. الله قد يحبك. معدل الصدفة هاي. لعد الله قد يحبك يعني. والنبي. يعني انا هم اول مرة اخلي البرنامج. اول مرة تدخلي والله؟ اي والنبي محمد اول مرة ادخل البرنامج، وحبيت شوية اسوي style جديد يعني. انا هم اول مرة ادخل، اقول لك يعني اذا هسه يروح البرنامج تروحين تختفين مو بالله؟ اكيد. لا فدوى الهلوجي. وين شفت وجهي؟ والله ما تدري لا okay زين انت ما شفت وجهي راسا. اضحك ما يخالف. okay هسه راح تضحك، okay تضحك علي ماكو مشكلة، راح ازعل اني. لا تسوي، لا راح ازعل. لا الله عليك، لا الله عليك، عندك شو اسمه فيسبوك شيء. okay زين اوقف هسه انت ماكو مشكلة، راح انطيك الصفحة مال الفيس مالتي، بس انت ايش قلت لي؟ وداعت وجهك، انت وين شايف وجهي؟ وحق هذا الله ما شايف. زين اشوفك شكلي؟ اخاف تشرد. عمي لا شرد ولا هاي ثابت مكان. والنبي خاف تشرد، خاف تغير علي. رب ابليسك والله عمي ما تغير. اقول لك ليش سجل رقم تليفوني يمك على الفايور. لا اوقف، اوف رقم تليفونك، لا اوف رقم تليفونك، اشوفك شكلي اول بداية يجوز ما يعجبك. يا محمد يعجب والله يعجبني والله يعجبني. دبا لا عادي خل اشوفك. يابا بس باوع لي صدق الله. اضحك. هلا وفيك. هاي اني. شوفني. اقول لك يجنن صادق. هلا بشده، هلا بشده والله. لا يا ابو شد. لا البرنامج مالتك جديد اول يوم، الله يستر عليك. ايوه اول يوم واخر يوم وهسه العزيمة. بعد لا تخلي، الله يخليك. ولا اخليه صدق ولا اخليه. يا ابو.